بعد مسلسل هبة مجدي، مسلسل منتهي الصلاحية اللي كان بيتكلم عن مرض غريب أو متلازمة غريبة، ناس كتير بتعاني من الأعراض بتاعتها وما تعرفش إن هي المتلازمة دي. لو عندك الأعراض دي: وجع مستمر في الجسم، مشاكل في النوم واضطرابات في الذاكرة، إجهاد وشعور بالإجهاد مستمر، مش عارف تمارس حياتك بشكل طبيعي، وجع في العضلات وإرهاق دايم، وجع في العظم، في مناطق كده لما بتضغط عليها بتحس بوجع، والمشاكل دي مأثرة على جودة حياتك وعلى ممارستك للعمل، ومشاكل ومش عارف انت عندك ايه. عملت كل التحاليل، من تحاليل الغدة لتحاليل فيتامين دي لصورة الدم كاملة لكالسيوم لكل حاجة، اخدت مالتي فيتامينز واخدت كالسيوم وفيتامين دي وحديد وكل حاجة، ورحت لكل الدكاترة ومش عارف انت عندك ايه. فالمتلازمة دي اسمها فايبروميليجيا، دي متلازمة ألم العضلات وإجهاد العضلات، ودي مش ناس كتير تعرفها، وناس كتير بتعاني منها خاصة النساء أكتر من الرجال، وللأسف ما يعرفوهاش. والناس اللي هي مصابة بمتلازمة الفايبروميليجيا على طول تعبانة ومرهقة، مش عارفة تمارس شغلها بشكل طبيعي، مش عارفة تمارس مهام البيت كمان بشكل طبيعي. فالناس اللي حواليهم دايما بيكونوا بيتهموهم ان هم بيتدلعوا، لان هم بيعملوا كل الاشعه والتحاليل وبيروحوا لكل الدكاتره بيقولوا لهم ان انتوا ما عندكمش اي مشاكل. فبالتالي الناس بتفكر ان هم ما عندهمش حاجه وان هم بيتدلعوا، بس الناس دي فعلا حرفيا تعبانين جدا وبيكونوا مش عارفين يمارسوا حياتهم، وعندهم مشاكل في كل حاجة ومش عارفين يتعالجوا ازاي. فايبروميليجيا بتصيب الستات اكتر من الرجالة، ودايما الستات اللي بيكون عندها المشاكل دي بتكون نفسيا مضطربة جدا. طب ايه اسباب الفايبروميليجيا؟ الحقيقة انه مفيش سبب واضح للفايبروميليجيا، بس ممكن يكون في سبب بيكون نفسي اكتر، او صدمة الشخص تعرض لها في حياته فأثرت على نفسيته، فهو ده اللي عمل ألم العضلات والإرهاق الدائم والمستمر. طب هل في علاج لمتلازمة الفايبروميليجيا؟ وهل العلاج فعلا effective ولا لا؟ علاجها ايه؟ هي ملهاش علاج واضح ولا صريح، بس احنا بنعتمد في العلاج بتاعها على التمارين الرياضية، وان احنا نظبط اللايف ستايل والاكل الصحي، وكمان الشخص المصاب بياخد ادوية مسكنات للألم، ولو عنده مشاكل نفسية لازم يتابع مع كوتش او دكتور نفسي علشان يظبط حياته ويحسن من نفسيته ويبعد عن اي ضغوطات او اي حاجة بتجيب له مشاكل نفسية.